مراسل الجزيرة في اليمن إن السلطات اليمنية اعترضت سفينة إيرانية كانت تبحر في المياه الإقليمية اليمنية قبالة سواحل مديرية ميدي بمحافظة حجة، واقتادتها إلى ميناء صليف بمحافظة الحديدة غرب اليمن لتفتيش حمولتها. وذكرت مصادر أمنية أن السلطات عثرت على كميات كبيرة من الأسلحة على متن السفينة الإيرانية. وأكدت المصادر أيضا أن وزارة الدفاع اليمنية أرسلت لجنة خاصة للتحقيق في الواقعة. بدأت